سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نوريكم اليوم شنو دار المعلم. ها هو الجليج هنا، اليوم ركب الجليج. ها هو الجليج هنا مرتب، باقي غيركبو. المهم نوريكم هاد ال face كله اختارينا فيه ال ramage باش يجي باين، حيت هو اللي غيكون باين في الواجهه، ما فيه لا dalle لا شي حاجه، غيكون هو الباين. ها هو طالع حتى للسقف هنايا، كله الجليج فيه ال ramage باين. شوفوا هانتو، اختارينا الجليجات اللي باينين فيهم ال ramage مزيان، هما اللي درناهم في هاد الواجهه. شفتوا؟ وهنايا مازال غيطراسي واحد جوج prises تما مطراسيهم، غادي يخرجهم ديال ال fer à encastrer.